سلام أيا غاية العاشقين، إلها لحبي وما أدعي. تقدست من مرأة في الوجود، تنزهت عن أنثى توضعي. كأن الإله اصطفاك على كل البرية من أجمعي. لعمري يا أنت كمال الهوى، وباب إلى العشق لم يقرعي. أغار على العين من كحلها، إذا سال من رمشها الأودعي. باسم الهوى أبتدي قصتي، في حبها الأبيض الأنصاعي.